السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. هعمل إظهار للباسورد أهو 1 2 3 وهضغط دخول. هيفتح معايا بالشاشة الجميلة اللي حضراتكم شايفينها. طبعا هنا جميع العملات متاحة، ممكن أعمل الريال، الدينار، الدرهم، الجنيه، وممكن أعمل تفعيل الضريبة، وممكن ألغي تفعيل الضريبة. وهعمل حفظ. مجرد ما عملت حفظ تغيرت لوجهات البرنامج للوجو اللي انا اخترته. طيب كده ممتاز. ابدا اضغط على المنتجات اللي انا عايزها تنزل في الفاتوره كلها. زي ما حضراتكم شايفين بتنزل المنتجات او الاصناف. بضغط على الكميات اللي انا عايز اعدلها. سهل جدا عندي ان انا اعدل اي كميه بضغطه زر. لو عايز احذف قهوة الزعفران بضغط عليها بتنزل تحت، بحذف قهوة الزعفران، اتحذفت وبقى 5 أصناف فقط. طيب لو جيت ادفع الفاتورة، في طرق كتيرة جدا للدفع. ممكن ادفع دفع سريع نقدي، ولو ضغطت دفع سريع نقدي الفاتورة اتحولت لنقدي، والدفع فعلا المدفوع بالكامل 165 والباقي صفر. لو انا عايز اتراجع عن الدفع ده بضغط برضه على سجل المدفوعات دي، وبضغط فقط على كلمة حذف. هيقول لي سيتم التراجع عن دفع مبلغ 165 جنيه. طبعا هضغط نعم واخرج. اصبحت الفاتورة غير مدفوعة. طبعا بيجيب لي طرق دفع زي ما حضراتكم شايفين، نقدي او فيزا او تحويل او اجل. لو ضغطت على كلمة نقدي هيجيب لي المبلغ بالكامل علشان ما اقعدش اكتب المبلغ. طب لو انا محتاج اكتب مبلغ اقل بكتب مبلغ اقل. يعني لو انا عايز اكتب 20 جنيه فقط تلقائي كتب لي ان الدفع هيكون جزئي. طب لو عايز ادفع 100 برضو الدفع هيكون جزئي. لو مسحت الرقم بالكامل هيقول لي الدفع كده هيكون آجل، ولكن انا عايز ادفع 100 جنيه ونقدي ولا فيزا ولا تحويل. ممكن احولها لفيزا، ممكن اعملها تحويل لو هي موبايل كاش او فودافون كاش او اتصالات كاش او موبينيل كاش، ممكن اعملها تحويل. لو انا عايز اعرف النهارده انا عملت بقد ايه، فقال لي انت بعت نقدي ب 500 وفيزا ب 160 وما كانش فيه مشتريات ولا مصروفات، فاصبح الاجمالي اوصاف الربح عندك 660. بالطريقه دي اقدر اعمل التقرير، اطبع التقرير ده هيقول لي اجمالي النقدي، وده طبعا تقرير مختصر. دلوقتي لو عايز اعمل مراجعة على الفواتير اللي انا عملتها بضغط فقط على كلمة الفواتير، بيجيب لي كل الفواتير اللي انا عملتها بجميع الاصناف الخاصة في الفاتورة باسعارها بكمياتها، وبيجيب لي رقم الفاتورة والاجمالي الخاص بيها واللي اتدفع والمتبقي. واشوف دلوقتي بيقول لي سيتم عرض المنتجات حسب المنتج الاعلى مبيعا خلال الفترة المحددة. والكلام ده ليه؟ علشان اعرف ايه اكتر منتج اتباع عندي. قال لي 8 للمانجو. بعد ما نحمل البرنامج من الرابط اسفل الفيديو نسخة 32 او 64. طبعا نسخة 32 اقصد اوفيس 32 او اوفيس 64 مش الويندوز. هنفك الضغط عن الملف. هينزل معايا ملفين بالشكل ده. هشغل من ملف الرن، ولكن في اعدادات لازم اعملها الاول قبل ما اشغل البرنامج. هضغط كليك يمين وافتح ملف اكسس جديد، وافتح الملف الاكسس الجديد علشان اشغل الماكرو. هضغط على كلمة فايل او ملف، واضغط على كلمة اوبشنز او اعدادات، وهضغط على كلمة كلاينت سيتنجز او اعدادات العميل، وهشيل الصح من قصاد للتأكيد، وهنضغط موافق، وهنضغط تاني على كلمة فايل أو ملف وأوبشنز أو إعدادات والتراست سنتر، وهناخد تراست سنتر سيتنجز أو إعدادات مركز التوثيق، وهنضغط على كلمة ماكرو سيتنجز أو إعدادات الماكرو. هتبقى ديسيبل اول ماكرو، هنعملها انيبل اول ماكروز او تمكين كافة اعدادات الماكرو، وهنضغط موافق موافق. خلاص كده احنا فعلنا الماكرو. هنفعل دلوقتي اللغة العربية كلغة إدارية، مش لغة الويندوز ولكن لغة إدارية للبرامج اللي هي تحتوي على اللغة العربية علشان ما يعملش معاك مشاكل في البرنامج. هنضغط على قائمة ستارت ثم الإعدادات، وهندخل على اللانجوج او اللغة، وهنختار برضو اللغة او اللانجوج، وهنختار من هنا administrative language settings او اعدادات اللغة الادارية.
هنلاقيها معمولة عربي خلاص. لو ما لقيناهاش معمولة عربي هنضغط تشانج سيستم لوكال ونختار أي لغة عربية من أي دولة عربية، هنختار وهنضغط موافق وهنضغط موافق، وممكن يطلب مني ريستارت، هعمل ريستارت وكده البرنامج هيشتغل معايا تمام. الملف اللي أنا شغلت منه الماكرو ممكن أحذفه عادي مفيش مشكلة، أو ممكن أسيبه. طيب دلوقتي ملف الرن هشغل من ملف الرن، مش هشغل من ملف كود 7 لأن عليه باسورد علشان حماية البرنامج. أنا دلوقتي أشغل من ملف الرن، هضغط على الرن كده وانتظر، هيفتح معايا البرنامج. هضغط على تفعيل النسخة التجريبية، قال لي شكرا لتفعيلك النسخة التجريبية. هضغط على الملف تاني الرن، هيشتغل معايا البرنامج وهيعطيني 7 أيام نسخة تجريبية لبرنامج الكاشير زي ما حضراتكم شايفين. طبعا الباسورد 1 2 3 أو 1 2 3. هعمل إظهار للباسورد أهو 1 2 3 وهضغط دخول. هيفتح معايا بالشاشة الجميلة اللي حضراتكم شايفينها. هضغط على الكاشير، افتح لي شاشة الكاشير، الشاشة البسيطة الجميلة اللي حضراتكم شايفينها دي. بيعرض لي كل الأصناف اللي عندي والسعر بتاعها تحتيها. طيب قبل ما ادخل على الكاشير، لو انا عايز احذف الأصناف كلها وادخل أصناف مطعم مثلا، هدخل على إدخال الأصناف وهضغط على حذف جميع الأصناف. طبعا هنا الأصناف اللي عندي مشروبات كلها، يعني لو جيت على أي صنف هلاقي مشروبات. طيب أنا ممكن أضغط على حذف جميع الأصناف، هيقول لي هل تريد حذف جميع الأصناف؟ لو ضغطت نعم هيحذف الأصناف كلها، وأبدأ أدخل صنف صنف وأحط له سعر شراء وسعر بيع. طيب دلوقتي أنا عايز أعمل إعدادات للبرنامج الخاص بيا علشان أحط اللوجو الخاص بيا، وينزل اللوجو على الفواتير وينزل اسم المحل على الفواتير. هضغط بس على كلمة إعدادات البرنامج وهختار لوجو للبرنامج الخاص بيا. هختار لوجو السهم وهسمي اسم الشركة مثلا، وهسمي اسم الشركة أو المحل هسميه السهم، وأحط رقم تليفون، أحط كمان رقم تليفون ورقم تليفون تاني، وأحط العنوان، وممكن أحط رسالة ترحيبية. الرسالة دي هتظهر في الفاتورة، وممكن أحط السجل التجاري والرقم الضريبي لو أنا محتاج إن أنا أعمل QR كود لهيئة الزكاة في المملكة العربية السعودية. طبعا هنا جميع العملات متاحة، ممكن أعمل الريال، الدينار، الدرهم، الجنيه. حاليا هاخد الجنيه. وممكن أعمل تفعيل الضريبة وممكن ألغي تفعيل الضريبة. طيب أنا دلوقتي هلغي تفعيل الضريبة وهعمل حفظ. مجرد ما عملت حفظ تغيرت لوجهات البرنامج للوجو اللي أنا اخترته. خلاص كده هعمل خروج. لو تلاحظوا اللوجو اتغير لشكل اللوجو اللي أنا اخترته. طيب دلوقتي أنا ممكن أعمل إعدادات للمستخدمين كمان من هنا. عندي الكاشير، عندي الأدمن ممكن أظهره، ممكن أغير. طبعا بضغط كلمة تعديل وباجي أعدل الباسورد الخاص بيه. بضغط على التالي. الكاشير ممكن برضه أحط له باسورد خاص بيه، وبعد كده بعطيه صلاحيات، ممكن أفتح له الكاشير فقط أو يعمل إدخال أصناف أو يشوف التقارير. طبعا بعطيه الصلاحيات اللي أنا عايزها. أنا حاليا هسيبه يفتح الكاشير فقط. طبعا بيفتح الكاشير. عاملين كمان نظام حماية للكاشير، ان الكاشير نفسه ما يقدرش يحذف الفواتير، لازم الادمن هو اللي يحذف الفواتير. هنضغط حفظ وهنضغط خروج. ودلوقتي هندخل على شاشة الكاشير الجميلة ونبدأ نعمل فاتورة. الموضوع سهل جدا، بمجرد ما بتضغط على الصنف بينزل الصنف والكمية واحد والسعر اللي انت مخزنه قبل كده. طبعا ممكن اغير الكمية لو ضغطت على الواحد ده، ممكن اكتب الكمية اللي انا عايزها. انا مثلا عايز اعمل 3 واضغط تم، تغيرت الكمية وتغير الاجمالي تحت في الفاتورة. طيب دلوقتي لو عايز اغير السعر بضغط برضو على السعر، وممكن اعمل خصم وممكن اكتب السعر الجديد على طول. يعني ممكن اعمل السعر ده 15 فقط، نزل السعر 15 واتغيرت في الفاتورة الإجمالي ل 45.
طيب كده ممتاز. ابدا اضغط على المنتجات اللي انا عايزها تنزل في الفاتوره كلها. زي ما حضراتكم شايفين بتنزل المنتجات او الاصناف. بضغط على الكميات اللي انا عايز اعدلها. سهل جدا عندي ان انا اعدل اي كميه بضغطه زر، وطبعا اقدر اعدل جميع الاسعار. طيب دلوقتي لو انا نزلت صنف بالخطأ ممكن احذفه، يعني الليمون نعناع ده ممكن احذفه، فبقف على اسمه كده بيجيب لي اسمه تحت هنا جنب كلمة حذف صنف. طالما جاب الكلمة الخاصة بيه تحت هنا اقدر دلوقتي ادوس حذف يتحذف معايا فعلا من المنتجات او الاصناف الخاصه بالفاتوره. يعني كده 6 اصناف فقط. لو عايز احذف قهوه الزعفران بضغط عليها بتنزل تحت، بحذف قهوه الزعفران اتحذفت وبقى 5 اصناف فقط. طيب الاجمالي دلوقتي برضو تعدل ل 165. دلوقتي عايزين ندفع الفاتوره دي. طيب لو جيت ادفع الفاتوره في طرق كتيره جدا للدفع. ممكن ادفع دفع سريع نقدي، ولو ضغطت دفع سريع نقدي الفاتوره اتحولت لنقدي والدفع فعلا المدفوع بالكامل 165 والباقي صفر. طيب لو انا عايز اشوف سجل المدفوعات ده اضغط على كلمه سجل المدفوعات. هيقول لي انت دفعت 165 نقدي بالتاريخ الفلاني في الساعه الفلانيه، واللي دفع كان الادمن. طبعا لان الكاشير ممكن يدفع فهيجيب لي برضو الكاشير، سواء الكاشير او الادمن هيجيب لي مين اللي دفع بالظبط. لو انا عايز اتراجع عن الدفع ده بضغط برضو على سجل المدفوعات دي وبضغط فقط على كلمة حذف. هيقول لي سيتم التراجع عن دفع مبلغ 165 جنيه. طبعا هضغط نعم واخرج. اصبحت الفاتورة غير مدفوعة واصبح المتبقي المبلغ الكامل والمدفوع صفر. طيب دلوقتي تعالوا نشوف طرق الدفع الكاملة الجميلة جدا في البرنامج. بضغط فقط على كلمة خيارات الدفع بيجيب لي هنا قيمة الفاتورة والمدفوع والمتبقي وسجل المدفوعات، وبيجيب لي المبلغ المطلوب دفعه حاليا. طبعا بيجيب لي طرق دفع زي ما حضراتكم شايفين، نقدي او فيزا او تحويل او آجل. لو ضغطت على كلمة نقدي هيجيب لي المبلغ بالكامل علشان ما اقعدش اكتب المبلغ. طب لو انا محتاج اكتب مبلغ اقل بكتب مبلغ اقل. يعني لو انا عايز اكتب 20 جنيه فقط تلقائي كتب لي ان الدفع هيكون جزئي. طب لو عايز ادفع 100 برضو الدفع هيكون جزئي. لو مسحت الرقم بالكامل هيقول لي الدفع كده هيكون آجل، ولكن انا عايز ادفع 100 جنيه ونقدي ولا فيزا ولا تحويل. ممكن احولها لفيزا، ممكن اعملها تحويل لو هي موبايل كاش او فودافون كاش او اتصالات كاش او موبينيل كاش ممكن اعملها تحويل. فالتحويل معناه اللي هو تحويل كاش. طيب انا ممكن اعملها فيزا او نقدي. تعالوا كده نجرب نخليها فيزا وبيجيب لي الكلمة هنا. فلو اتكتبت فيزا خلاص كده معناه ان انا لو ضغطت على كلمة فيزا هيتم الدفع عن طريق الفيزا. تعالوا نشوف. قال لي تم الدفع بنجاح واصبح المدفوع 100 والمتبقي 65. مجرد ما اضغط موافق خلاص واتسجلت كده هنا في المدفوع 100 واتسجلت في المتبقي 65. لو ضغطت على سجل المدفوعات هيقول لي انت دفعت 100 جنيه بالفيزا في التاريخ الفلاني والساعة الفلانية. طيب دلوقتي لو عايز ادفع برضو، يعني انا دفعت دلوقتي بالفيزا وعايز اكمل الباقي نقدي، فهدخل على خيارات الدفع وهضغط على كلمة نقدي جاب لي الرقم المتبقي. لو عايز ادفعه بالكامل هدفعه، عايز ادفع 50 فقط هدفع 50 فقط، عايز ادفع الرقم بالكامل هدفع الرقم بالكامل. وزي ما حضراتكم شايفين بمجرد ما بكتب الرقم بيكتب لي حالة الدفع فوق سواء دفع جزئي او دفع كامل تلقائي. انا دلوقتي هضغط على نقدي. قال لي تم الدفع بنجاح واصبح المتبقي صفر والمدفوع 165. طيب هضغط كده وادخل على سجل المدفوعات. قال لي انت دافع 100 بالفيزا التاريخ الفلاني ودافع 65 نقدي في التاريخ الفلاني. اقدر اتراجع عن دفع الفيزا او عن دفع النقدي. هتراجع دلوقتي عن دفع الفيزا. قال لي سيتم التراجع عن دفع 100 جنيه. هضغط موافق كده. المدفوع فقط هي النقدي 65 جنيه والمتبقية هي ال100 اللي كانت مدفوعة بالفيزا. طيب ممكن احول دفع الفيزا ده دلوقتي هدخل ادفعه عن طريق التحويل. فهضغط تحويل. قال لي انت عايز تدفع ال100 كاملة هدفع فعلا ال100 كاملة وهضغط تحويل. قال لي تم الدفع بنجاح. مميزات كتيرة جدا في خيارات الدفع وخيارات التراجع عن الدفع زي ما حضراتكم شايفين. ممكن نتراجع عن دفع الاتنين واخلي الفاتورة كلها آجل او غير مدفوعة.
طيب انا دلوقتي ما حددتش طريقه للدفع لان الفاتوره كده غير مدفوعه. لو جيت اخرج من البرنامج هيقول لي لابد من اتمام عمليه الدفع اولا. طب ولنفرض ان انا عايز اعمل الفاتوره اجل، بضغط فقط على خيارات الدفع واضغط على كلمه اجل، قال لي المدفوع هيكون صفر والفاتوره هتكون اجل. ضغطت على كلمه اجل قال لي حاله الدفع اجل، هضغط كده الفاتوره، اعتبر ان الفاتوره تمت حاله الدفع ولكن هي اجل. فلو خرجت من البرنامج هيخرج عادي جدا مفيش اي مشكله. طب لو نفس الفاتوره دي عايز ادفعها تاني، هضغط على كلمه بحث واختار الفاتوره اللي عندي او اكتب الرقم الخاص بيها. جاب لي على بيانات الفاتوره وجاب لي الاجمالي والمتبقي. دلوقتي ممكن اشوف سجل المدفوعات، مفيش سجل مدفوعات لسه، الفاتوره كانت بالكامل اجل. فهضغط على خيارات الدفع وابدا برضو اضغط زي ما انا محتاج. لو عايز ادفع بالفيزا هدفع بالفيزا، عايز ادفع نقدي هدفع نقدي، عايز ادفع جزء بالنقدي 50 مثلا نقدي، قال لي تم الدفع. وعايز ادفع الباقي تحويل كاش، فهضغط على تحويل واضغط تحويل، قال لي تم الدفع. واقدر اشوف سجل المدفوعات ده زي ما احنا شايفين 50 نقدي و115 تحويل. واقدر اطبع الكلام ده، هيطبع معايا بالفاتوره زي ما حضراتكم شايفين. طب دلوقتي هخرج وهعمل حذف الصنف من الفاتوره. لو جيت اعمل حذف الصنف من الفاتوره هيقول لي لابد من التراجع عن عمليات الدفع اولا لان الفاتوره مدفوعه بالكامل. طيب في الحاله دي هبدا اضغط على سجل المدفوعات واحذف اللي انا دافعه الاول طالما انا عايز اعدل في الفاتوره. وحاليا اقدر احذف المنتجات اللي انا عايزها من الفاتوره زي ما حضراتكم شايفين، واعمل دفع للفاتوره تاني. لو عايز ادفعها بالكامل نقدي حاليا دفعت بالكامل نقدي. طب ممتاز، احنا كده شفنا خيارات ممتازه جدا في البرنامج. طب لو نفترض ان انا محتاج احذف الفاتوره دي بالكامل، هقعد احذف بند بند؟ لا، هحذف الفاتوره بالكامل. هضغط على كلمه حذف الفاتوره، وطبعا حذف الفاتوره مش متاح غير للادمن، يعني الكاشير نفسه لو دخل بحساب الكاشير مش هيلاقي الزر متاح الخاص بحذف الفاتوره. طيب دلوقتي هضغط، قال لي لابد من التراجع عن عمليات الدفع اولا. ممتاز لان الفاتوره فيها مبلغ مدفوع. هضغط على سجل المدفوعات وهحذف المدفوع في الفاتوره الاول، وبعدين هحذف الفاتوره بالكامل، هتتحذف معايا وكأن لم تكن. حاليا لو دخلت على تقرير شامل وعملت يومي هلاقي ان كل حاجه صفر، يعني الفاتوره فعلا اتحذفت. دلوقتي هبدأ أعمل فاتورة على السريع زي ما حضراتكم شايفين، وأعدل على الكميات، وهعمل حالة الدفع إنها نقدي. قال لي تم الدفع بنجاح. خلاص كده تمام، وأبدأ أعمل فاتورة جديدة، وأبدأ أعمل أصناف جديدة في الفاتورة الجديدة، وأبدأ أعدل في الكميات زي ما أنا محتاج أعدل في الكميات، وأبدأ أعمل عملية دفع مثلا بالفيزا. البرنامج سهل جدا وسلس في التعامل معاه. ابدا اعمل فاتوره جديده تانية. لو انا شغال في فاتوره وجالي حد تاني وعايز اسيب الفاتوره دي لان هكمل فيها بعد كده، فهضغط فقط على كلمه انتظار. قال لي طب حط رقم للطاوله دي، قلت له الطاوله دي رقمها 2، هضغط حفظ. خلاص كده ابدا اعمل فاتوره جديده. لو انا عايز حاليا اعمل دفع للفاتوره الجديده دي، هعمل دفع سريع مثلا، اتدفعت نقدي سريع، وهعمل فاتوره جديده. لو انا عايز ارجع دلوقتي الفاتوره اللي على الانتظار، هضغط فقط على قائمه الانتظار، هيقول لي الطاوله رقم 2 في الانتظار، هضغط عليها واجيبها وابدا اكمل في الاصناف الخاصه بيها. قال لي المنتج ده موجود. لو انا دوست على منتج مرتين هيقول لي المنتج ده موجود في الفاتوره، تستطيع تعديل الكميه له، لان ممكن انسى واعمل كذا منتج في الفاتوره. طيب انا دلوقتي خدت منتج معين، ممكن اعدل الكميه الخاصه بيه، اعمل مثلا كميه زي ما انا محتاج الكميه ممكن اعملها، واعمل دفع سريع واطبع الفاتوره. طيب خصائص الطباعه، في طباعه على طول وفي حفظ PDF. تعالوا نشوف حفظ PDF الفاتوره هتطلع معايا شكلها عامل ازاي في الPDF. هنبدا نشوف الفاتوره، جايب لي السهم والعنوان تحتيها، تحريرا في كذا، طريقه الدفع كذا، ورقم الطاوله كذا، والاصناف اللي انا اخدتها، والاجمالي النهائي للاصناف،
وللتواصل كاتب لي ارقام التليفونات والرساله الترحيبيه اللي انا كنت كاتبها في اعدادات البرنامج، وجايب لي اللوجو الخاص بيا، وجايب لي رقم الفاتوره رقم 3، وجايب لي الوقت اللي اتعملت فيه الفاتوره. طبعا الفاتوره بتشتغل على الرول اللي هي المكنه الصغيره. طيب دلوقتي ممكن اضغط طباعه على طول، هيضغط طباعه على طول واختار الطبعه الخاصه بيا. طبعا لو الطبعه انا عاملها على طول هضغط موافق واحدد طباعه. طيب لو انا دلوقتي عندي صنف انا محتاج ادخله في فاتوره ما، يعني انا دخلت اصناف وفي صنف انا لسه ما دخلتوش، لازم اقفل واروح ادخل الاصناف؟ لا طبعا، عملنا حل، هنضغط على كلمه صنف سريع وابدا ادخل اسم الصنف الجديد اللي انا محتاجه، مثلا عصير عنب مثلا، واختار المشروبات وهعمل مثلا 25، سعر البيع 30، كمية ممكن احط كمية زي ما انا عايز واضغط اضافة. نزل بالكمية اللي انا كتبتها، شايفين كاتب 40، طب هعدل ال 40 دي اخليها 2 فقط، اتعدلت ل 2 فقط واصبح عصير العنب موجود. طيب دلوقتي لو انا عايز اضغط بس كده على المنتجات تاني، جاب لي عصير العنب نزل معايا اهو، عصير عنب وسعره 30. لو ضغطت عليه طبعا هيقول لي موجود في الفاتورة، تستطيع تعديل الكمية له. طب اقدر اضغط دفع سريع واعمل طباعة واعمل فاتورة جديدة زي ما حضراتكم شايفين. دلوقتي انا عايز اروح اشوف انا عملت ايه النهاردة، فهدخل على تقرير المبيعات واختار الشهر الحالي واشوف دلوقتي بيقول لي سيتم عرض المنتجات حسب المنتج الاعلى مبيعا خلال الفترة المحددة. والكلام ده ليه؟ علشان اعرف ايه اكتر منتج اتباع عندي. قال لي 8 للمانجو، المانجو انا بعت منه 8 مرات او 8 كميات، والموز والحليب بعت 4 كميات، القهوة بالبندق بعت 4 كميات، الكيوي 3، والقهوة الاسبانيتش 3. ممتاز، كده بيعرفني اكتر منتجات عندي عليها سحب او عليها طلب قد ايه. ممكن اعمل تقرير بالكلام ده وهيجيب لي المنتجات زي ما حضراتكم شايفين في المدة اللي انا اخترتها. طيب ممتاز، اقدر اعمل برضو حفظ PDF واقدر اعمل طباعة للتقرير ده. هخرج وهدخل على تقرير شامل وده التقرير المالي. ايضا بقدر احدد مسافة بين تاريخين، يعني مدة بين تاريخين، وبقدر احدد شهر معين، وبقدر احدد يومي لو انا عايز اعرف النهارده انا عملت بقد ايه. فقال لي انت بعت نقدي ب 500 وفيزا ب 160 وما كانش فيه مشتريات ولا مصروفات، فاصبح الاجمالي اوصاف الربح عندك 660. بالطريقه دي اقدر اعمل التقرير، اطبع التقرير ده هيقول لي اجمالي النقدي، وده طبعا تقرير مختصر، تقرير شامل في المدة اللي انا اخترتها وبيعطيني الرصيد النهائي. طيب دلوقتي لو عايز اعمل مراجعة على الفواتير اللي انا عملتها، بضغط فقط على كلمة الفواتير، بيجيب لي كل الفواتير اللي انا عملتها بجميع الاصناف الخاصة في الفاتورة باسعارها بكمياتها، وبيجيب لي رقم الفاتورة والاجمالي الخاص بيها واللي اتدفع والمتبقي. لو تلاحظوا جميع الفواتير موجودة. طبعا ممكن اطبع الكلام ده وممكن احفظه PDF زي ما حضراتكم شايفين، حفظ لي الفواتير كلها PDF علشان ممكن احفظها PDF واخدها عندي على الموبايل واقعد اراجعها براحتي. طيب ممتاز، دلوقتي ده التقرير الشامل. ممكن اعمل اسبوعي، الشهر الحالي، طبعا احنا لسه فاتحين البرنامج فبيجيب لي فقط اليومي زي الشهري زي الاسبوعي لانه كله واحد، انا لسه مشغل البرنامج. اعمل خروج، وطبعا البرنامج فيه حاجات كتيرة جدا، فيه مصروفات، قوائم مصروفات، ممكن اسجل المبلغ ونوع المصروف. طبعا بضيف انواع المصروف من هنا، بضيف نوع مصروف كذا، مثلا كهرباء، مثلا نظافة، مثلا مياه، غداء. ممكن اعمل نوع مصروف فاتورة انترنت، ممكن اعمل فاتورة يعني انواع المصروفات اللي انا عايزها. بخرج من هنا، وفي طبعا في تقارير على المصروفات دي، ممكن احدد نوع المصروف وممكن احدد له تاريخ بداية وتاريخ نهاية، وممكن اعمل نوع مصروف من هنا على طول واعمل التقرير الكامل للمصروف ده، وممكن اعمل كل المصروفات بين تاريخين. طبعا في تقارير شاملة جميلة جدا في البرنامج زي ما حضراتكم شايفين. كمان في موظفين، ممكن ان انا اضيف اسم الموظف والعنوان الخاص بيه والراتب والرقم القومي، ممكن اضيف بيانات الموظفين اللي عندي،
وممكن ادفع لهم الرواتب. طبعا تلقائي بيجيب لي على الشهر الحالي، ممكن اختار اي شهر، ممكن اختار اي سنة، وبيجيب لي الاسماء. لو انا مخزن الاسماء الخاصة بالموظفين بيجيبهم لي. لو الموظف ده خد سلفة او خصومات او مكافآت بتيجي تلقائيا في البرنامج وبيجيب لي صافي الراتب. يعني البرنامج مدمج فيه نظام HR او نظام شؤون موظفين. هخرج من هنا واقدر اسجل مكافآت للموظفين او سلف او خصومات. بختار فقط الموظف من هنا، وبختار لو انا هسجل له خصومات هسجل خصومات، لو انا هسجل له سلفة هسجل سلفة، لو هعطيه مكافأة هسجل مكافأة. ولكن نراعي ان كل حاجة تبقى في مرة مختلفة. طبعا ممكن اسجل، يعني ما ينفعش اسجل خصومة وسلفة في نفس الوقت. هسجل الخصم واعمل نوع الخصم ده مثلا ايه، لو هو خصم عادي او غياب، وهضغط حفظ. وبعد كده ابقى اختار الموظف تاني واسجل له سلفة، او اختاره تاني واسجل له مكافأة. وممكن طبعا اتراجع عن الحاجات دي من هنا، بختار السلفة واعمل عليها حذف، بتتحذف السلفة او الخصم او المكافأة. بالطريقة دي اقدر احذف حاجة او اتراجع في حاجة انا عملتها. هبدأ اخرج. طبعا الحاجات دي كلها بتسمع معايا في الرواتب، يعني لو الموظف ده اخد سلفة بتسمع معايا في الراتب الاساسي هنا، وبتسمع في صافي الراتب، وممكن اعمل له دفع واعمل له طباعة لايصال الدفع. هخرج. وطبعا في حاجات كتيرة جدا في البرنامج هنقدر نشوفها مع بعضينا. لطلب البرنامج الكامل برجاء التواصل واتساب على الرقم اللي هيظهر أمام حضراتكم حاليا على الفيديو. كان معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.